السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أصدقائي الكرام متابعين قناة أرابيك سكتش أب. طبعا أنا كنت في غياب حوالي أسبوعين. إن شاء الله كده هنكلمكم النهاردة على فيديو جميل كده وصغير. الفيديو ده من خلاله نقدر نعمل مثلا شكل معروف جدا بتاع نورمان فوستر. الشكل بالظبط بيبقى عامل كده، زي مثلا اللي هو مثلا شكله عامل زي كده أو حاجة شبه كده بالظبط. فلو فكرنا فيه لحظة بالظبط كده هنلاقي الشكل عبارة عن إيه؟ أول حاجة نقسمه تقسيمات كويسة جدا. أول حاجة في واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة، في خمسة شبه هنا، اللي هي زي دايرة كبيرة دايرة صغيرة دايرة صغيرة دايرة كبيرة دايرة كبيرة خالص. وديت اللي بنعملها بكيرفت لوفت. اوكي. طب الجزء اللي فوق ده بالظبط عبارة عن ايه؟ الجزء اللي فوق ده عبارة عن ان احنا ممكن نعمل دايرة ونعمل سيركل ونعمل بالفولو مي ونخليها تلف، ثم فيما بعد ناخد دمت على بعضهم نعمل لهم ميك جروب ونعملها بلاتس بحيث هيعمل لي الاشكال اللي هي بتاعت بالظبط الازاز. تمام نيجي نمشي واحده ورا التانيه. اول حاجه عندي نعمل، مش عايزك انت هنا كده، خليك انت بعيد. اوكي. هخليه برضو 100 جروب عشان يعني لو عملت واحد فوقيه ما يحصلوش حاجه. او بص بقى كده. طب اوكي، اخد كمان واحد. احنا قلنا اول واحد صغير، تاني واحد اصغر سيكا، 100 جروب. التالت مثلا ماشي، ده احنا صغير، ده برضو تلاتة هيتعملوا زي الكوبي هنا. بعد كده نعمل مثلا واحد اكبر شويه. وهل الاكبر شويه قد ولا مش قد؟ الاكبر شويه مثلا هنا ده اللي لسه هيكبر ده قد اللي تحت خالص. تمام. 100 جروب. تقريبا دلوقتي احنا عندنا تلاتة. تمام، ارجع واحدة. الرابع معايا واحد اكبر خالص منهم. هو انا تقريبا ما عملتش سموث، فيعني ايه، لو حد يعمله يبقى يرجعه تاني. خلصت ديت، امسك بقى واحد اقل خالص. الاقل مثلا ده نلعب في المتوسط، لو مثلا ممكن هنا كده نعمل 100 جروب. ماشي تمام. نحاول بس كده نظبطها الشكل بحيث ما نتلخبطش. اول حاجه احنا قلنا واحد صغير، الصغير ده اللي هو مثلا ممكن يبقى ده خالص، لا الكبير اصغر ده صغير، في واحد اكبر منهم شويه اللي هو مثلا ده. ثم الصغير ارفع ده فوق خالص بس. نعمل لها كوبي ونطلع اللي هي المسافه دي كده، ثم واحده اكبر منها شويه اللي هي تقريبا ديت. حلو. ثم اللي هي دي اكبر منها شويه لحد هنا، وبعدين دي كده مثلا.
فمثلا تمام ناخدها موف حاجة بسيطة، يفضل معانا ده وده، يطلع بس موف خالص. دي لحد هنا أصغر سيكة، اللي هي مثلا يعني دي كده. ممكن مثلا نخليها في الحدود دي كده، اللي هي بين ديت واللي يوصل لحد هنا. وبعدين مثلا ناخد بقى هنا نعمل دايرة سيركل، هي تقريبا اتحركت فمش ما علينا. ممكن نخليها وهدي كده لوحدها في أي مكان هنا، هنستخدمها فيما بعد، أقول لك فين دلوقتي. ناخد الخمسة دول كده اكسبلود، اوكي. خد الخمسة دول اعمل لهم كيرف ليفت لحظات بسيطة. حلو. نقدر نلعب بقى مثلا تشوف السيجمنت بتاعك عايزه يبقى عامل ازاي. تمام، دي كده انا شايفه منتظم هنا كده. عايزه شرايح يمين شمال، انا مش حابب اليمين شمال الصراحة. ده زي ممكن نخليه ده زي يمين شمال، فانا بس احنا تمام ده كده مثلا نقول لك شكله مظبوط شوية. يلا كيرف ليفت زي ما احنا قلنا اتكلمنا. نظبط نخليها، لا ده مش شكلها مش حلو ولا ديت. ده منتظمة شوية، دي أجمل، دي أجمل خالص الشكل بتاعي. خلصت، قلت عملت صح. هيدن تيمز، هيدن تيمز يعني الخطوط الصغيرة. لو أنا عملت مثلا اكسبلود لحظة بسيطة، ده كل حاجة تتحدد لوحدها. ما علينا، أرجع لحظة بسيطة، أمسك الشكل ده، ده كان شكل آخر واحد هنا تقريبا. ممكن آخده ده لوحده، خلاص مش عايز ده. امسك الشكل ده كده واعمل له موف في اي مكان تاني. امسك ده، حلو. امسكه بس لحظة، امسح الخط ده، اقف هنا كده. مش عارف ده كويس ولا لأ، ممكن نعمل واحد أكبر شوية. كيرف، نمسك كمان قصدي خط كمان لحد هنا كده، ونمسك الكيرف لحد كده، نعمل فولو مي، واخدين الشكل ده يلف. امسك بموف، واحاول احطها مثلا على دي كده. تمام تمام، ممكن ده يتظبط اكتر والكلام ده، فمش مهم. نعمل مثلا ده اكسبلود، نمسك الشكل ده كله، ناخد اكستنشنز. اللي حاجه اسمها ليتس ميكر وليتس ايزر. في واحده بتعمل، لان لازم اعمل شكل من الجروب، واحده عاديه. فلو عملنا دي كده هقول له الويتس والكلام ده كله. خلي مثلا الماتيريال الاساسيه، وخلي دي الجرين كده، اوكي، ودوس انتر. لحظات بسيطه، بروس انه يعمل هو تحت. نبص هنا كده لحظات بسيطه، لقينا الشكل اتعمل معايا كالتالي اهو.
امسك كنترول سيف عشان الشكل الصراحه ما يتوهش مني اي حاجه وخلاص كده. استنى لحظات بسيطه. طبعا هنا شكل البانل بتاعي هو يعني كبير. ليه بالظبط كبير؟ لان انا لما جيت اخترت اللاتس ميكر خليت سمكه كبير، فلو ممكن اجربه اول مره، تانية، تالت مره كده. تمام. نعمل هنا مثلا اكسبلود. نستنى لحظات بسيطه. اقدر مثلا اعمل حاجات تانية يعمل بس الشكل اكسبلود. يلا يلا يا حبيبي. ها يلا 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 يلا. 1 1 1 1. بالتالي رغم ان الجهاز مثلا هو تمام هيقعد فتره بس على ما يجي يعمل وكده، فبعمل حاجه اوليه بالظبط، وهي ان انا مثلا بدخل اظبط بقى الماتيريال بتاعتي دي مثلا هنا، واروح عامل على كل اللون الاصفر. استنى لحظات بسيطه. يلا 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 على كل اللون الاصفر. طبعا بقى حسب مثلا الالوان النوع اللي انا هاخده واعمله او الكلام ده كله. عملت نوع الماتيريال ده. يلا يلا يلا. حلو. ادخل على الجلاس واشوف مثلا نوع شبه اللون النوع ده مثلا الاسود، واخليه مثلا نحط هنا. لا لا مش هيبقى حلو. مثلا هنا كده. ده مثلا نجرب بس كذا واحد. صح. آه حاجة شبه كده بالظبط اهي. ده كده تمام. نقدر نعمل أي أشكال زي ما احنا اتكلمنا قبل كده، وممكن تعمل بأداة كريبلوفت شوية حاجات أورجانيك والكلام ده كله. يكون خلصنا حلقة النهاردة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.